ساد الاقاليم يلاه طنطا اللي كان فيها 120 عليكم الوغ il faut les transférer تحول القطب يدار على مستوى شاف دو لا ريجن تخلق قرار سياسي في هذا السيد بدو باش تخلق مستشفى جهوي ولكن البنايات الحاليه اش وقع لنا؟ عندنا خلل الموارد البشريه اللي كانت خصها تمشي للقطب طنطا كتجي لنا دابا حنا عندنا 30 طبيب اختصاصي الاشكاليه والمعضله انا ما عندهمش فين يخدموا ولهذا يلا دخلتي دابا لا الفوليس فاش هيستوريك باش واخا رغم اننا نستمطر في الجهه انا اللي مشى لطنطا التوقف وغادي الاقتصاد لان كنهضروا من الصباح على الاقتصاد والافاق المستقبليه بطبيعه الحال انا اللي ترتيبهم في التقرير القطاع الوحيد اللي بقى هو الصحه التدخلات هو الصحه هذا لان نقص الخطر في الصحه بطبيعه الحال الجوده الخامات المواطنين حقوا جوده الخامات والوجود للخدمات ما غاديش نهضر لغه الخشب نقول اش كاين دار من هذا المنبر روحي نساء ورجال الصحه اللي يقوموا بواحد المجهود جبار على مدار 24 ساعه على 24 ساعه ما غاديش نقولوا كل شيء ما كاينش كاين المشكله اللي عندنا السيد الولي هو خصنا قطب جهوي بالتخصصات ديالو بلو نورماتيف اونتر 240 و 350 الوغ ملي كيجي الاختصاصي كاين سواء خصو دي مويان ان بو بلو سوفيستيكي دو دياغنوستيك نعم واش كاينه ليتود ديال هذا الوبيتال جوستومون سي ان بروبليم ديال لي زيتود كانت مبادره ديال المجلس البلدي مشكوره في شهر 6 وكانت دراسات ولكن ما كاينش جرأه باش نقولوا دراسه معمقه ايتود جلوبال دو فيزيبيليتي لا على المستوى المحلي وزيد كسيد الولي نتعاقب المسؤولين على المستوى المركزي ولا على المستوى المحلي خلى واحد الفراغ ديال التدبير بعد ما تاخذ القرار هذه واحد السنتين دابا حنا ولاد خاص قطب جهوي بالاختصاصات ديال المستشفى الجهوي اللي يكون مرجعي اللي يواكب هذه المشاريع الكبرى المهمه وهذا قرار سياسي كاين رغبه عند الوزاره باش دير مستشفى جهوي ولكن خصنا تكون عندنا دراسه شموليه مقاربه واش نبنيو في بلاصه جديده واش هذا الشيء اللي كاين نسمحوا فيه واش نخليوه المستشفى الاقليمي واش اللي كاين نكبروه هذا هو لا بيريكواسيون اللي باقي كندوروا فيها كانت مجهودات ديال المجلس البلدي مشكوره في شهر 6 تدخل في السبيطار اللي كانت واحد الوضعيه لا تليق بمفهوم المؤسسه الصحيه وكانت المجهودات الجامعه والتدخل ديال السيد الرئيس الشمسيه والسيد الولي والسيد الاعضاء ولجنه الصحه والمحافظه على الصحه ودار واحد المجهود استثنائي دونك خاصنا لوبيتال نت ريجيونال بوين avec toutes les spécialités entre 240 et 350 وانا لي دونك دابا لا ماتيرنيتي باش نعيشوا باش لا ماتيرنيتي مرحبا سيدي الولي لا ماتيرنيتي عندنا برنامج ديال وفيات الامهات خصو يتقلص واش كي دايره لا ماتيرنيتي بون comme dirait l'autre, peu importe le mur, ce qui importe, c'est ce qui fait à l'intérieur du mur. Maintenant, si c'est parfait. Mais quand même, il y a un ضغط. On a مرجعيه هنا le césarien qu'on fait, on fait pratiquement 2 césariennes par jour. On reçoit les gens de Tata parce qu'il n'y a pas de continuité de gynéco. On reçoit les gens de la césarienne. Donc il y a tout كل شيء كيتكب على مستوى ديالو. مول بيزاكر aussi, il y a toute une pression. عندنا امر كان ينكوبي. دونك هادشي علاش كنحيي الناس ديال الصحه اللي خدامين في الخفاء وساكتين لا ماتيرنيتي سي فري البنايات داكور يفو ميزا نيفو انا شديت من التقرير ديال المجلس هذيك خصها المينيستر كان في نعم المينيستر كان في افريقيا سي effectivement donc pour la maternité pour les urgences on n'a pas ces urgences on a un centre de santé à couloir au moins السيد الولي بالامكانيات الذاتيه نحاولوا غير نوفروا المستعجلات يكون لايق غير اصبح عندنا حديثات سير فيها 7 9 ديال توصلوا 24 ساعه 24 ساعه بليزاتي دونك لو سيرفيس دي زورجونس il va être à niveau كاين ان بتي بروغرام غادي يردوا على الاقل لا ماتيرنيتي اوسي خصها مجهود استثنائي استعجالي لانه ولو غادي نهضروا بكل صدق السيد الولي الا غادي نبنيو السبيطار ما غاديش تبنى بين عشيه وضحى ولا بدا ما نمروا من المرحله الانتقاليه ولكن اللي كاين دابا راه ما تيرقاش اللي بغى المواطن واللي بغينا والظروف العمل والاجتماعي ديال الخصوص. شكرا. اذا سمحتوا السيد الولي خذ تكلم على انا افضل ديالي زيد تحل السيد الولي في المكتب ديالو. كنفضل السيد الولي هذا المشكل تحلو في المكتب ديالك لان اشكاليه ما بين مؤسستين
الله يجزيك. ياك هذه المشكله لا ما ندخلوا فيها. سي بريفي فور سي تفضل القطاع اللي هو نقدر ناخذ الكلمه فيه قبل ما نعطيو الى سمحتوا السيد الوالي. الله يجزيكم بخير باش نكونوا صراحه. هذا قطاع خطير وحساس كيلمس الحياه المواطن. خصنا نقولوا شي وقائع. السيد المندوب عنده جرأه ودخل معنا في مجموعه ديال المواطنين واقولها بكل مسؤوليه. لانه مع كامل الاسف تحدث هو عن الفراغ ديال سنتين ما كيتخذ القرارات، المناديب كيتعينوا وكيهربوا. ما كيقدرش ياخذ معك القرار. علاش؟ هذه هي مربط الفرس السيد الوالي، هذا علاش بغيناك السيد الوالي انت كممثل ديال الحكومه يفسرها لنا الوزير. حنا راه كنا غادي نطرحوا النقاش، وصلنا للسؤال البرلمان تسدات الدوره وحنا غنبقاو في هذا النقاش وما يمكنناش نسمحوا بهذا الشيء. وغنصعدوا من المواقف لانه اللي كيسمح لنا اننا نصعدوا في المواقف تجاه هذا القطاع وتجاه المسؤولين ديالو. وحنا كنا على مستوى لا المجالس المحليه، يعني على مستوى الجماعه الترابيه الجماعه الحضريه ولا المجلس الاقليمي ولا الجهه. هذا الشيء جا مجموعه ديال الدورات وحنا كنناقشوا هذا الموضوع ورفعنا مجموعه ديال الملتمسات ودرنا مجموعه القرارات. اخرها كان اننا غادي نقاطعوا هذا القطاع وكنطلبوا من ممثل الدوله. لا السيد الوالي غادي نفسر لك. كنطلبوا من ممثل الدوله اللي هو السيد الوالي يتدخل باش انه ها عند الحكومه ان هذا القطاع يدير خدمته. كان نقاش وتحمل السيد الوالي السابق المسؤوليه ديالو بطبيعه الحال، وكتب ديك الساعه الاسبق عفوا السي عميمي كتب لوزيره الصحه من بعد القرار اللي اتخذ في الجهه وتعينوا الاطباء الاخصائيين. عينتهم السيده الوزيره السابقه، ولكن مع كامل الاسف ما يقوله السيد المندوب الناس الطبيب الاخصائي يعني كيضيعوا هنا. حنا حارمين اقاليم اخرى راه خصنا نعرفوا الاشكاليه. راه الاطباء عندنا راه ما يقرب من 30 دكتوريات 30 طبيب اخصائي عندنا في المستشفى هنايا وما كيقوموش بالواجب ديالهم لان ما لقاوش فين يخدموا. خصنا نعرفوها. وغنجي لهادي ما كنعرفوش يخدموا. السيد المندوب تكلم ودخلنا في رمضان. نشكر الاخوان طاقم المجلس على راسهم الساده النواب وخاصه السيد البلوب بطبيعه الحال السيد نيبتال ديال الاشغال والاخوان كلهم، واللي مشينا درنا اجتماعات وجا السيد الولي على مستوى البلديه وعلى مستوى المندوبيه ديال الصحه. استحي باش نعرض لكم الصور ديال المستشفى. استحي تصوروا المرضى ولاو كيلوحوا النفايات من الشباك وزيد بلا ما نقول كلام اخر كبير وبلا ما نقول شنو اللي لقينا والقيطات والصداعات وداك الشيء. ما في كارثه انسانيه بما تحمل الكلمه من معنى. السيد المندوب كانت عنده الشجاعه وعطانا المداخل الرقم ديال المداخل. المستشفى الحالي كيدخل 10 مليون ديال الدرهم في السنه. قال ها الرقم اللي كيدخل المستشفى، ها شحال كتعاون الدوله وها شحال كيدخل هو. ديفيسيت ما كايناش حسب المدير الجهوي وحسب المدير ديال المستشفى انذاك. هذا المداخل ديال المستشفى قلنا له ما كاين مشكل، حنا غادي ناخذوا ان اركيتكت نديروا اللي جعل اللسان ديال السيد المدير يعني دراسه لا واحد الخطه استعجاليه للمسو يعني المواطن يلمس بانه وقع تغيير. المستعجلات ماتيرنيتي مركب ديال الجراحه ومشينا حتى داك الشيء اللي بنات المبادره واحد المركب كاين تما ممكن نستعملوه للاسره اونغاجينا ان اركيتكت وتحملت الجهه من الميزانيه ديالها خلصناه وشهر وهو خدام حتى وجد لي بلان ديكزيكسيون لي سي بي اس. لي بلان ديكزيكسيون لي سي بي اس وجدهم. هذه ديال هذه العمليه اللي غتكلف الى ما خانتنيش الذاكره واحد 17 مليون ديال الدرهم. وقلنا للسيد المندوب الله يجازيكم بخير هذوك الناس اللي ما عندهم الفلوس المجالس المنتخبه مستعده تبني هذا الشيء، عطيونا القرار. السيد المندوب كي وصلوا الدوسي عطى اطار ديالو هز الملف داه المركز. قالوا شكون اللي قال لكم ديروا الارشيتكت؟ حنا راه عندنا الارشيتكت ديالنا. ما فهموش شي حاجه، فهمتوا شي حاجه راه واش. حنا عندنا مادين يدينا بسم الله لهذا القطاع، حنا نبنيو السبيطار. المنظومه المحليه تجيب الشركاء يديروا غير القرار ديالهم. المنطقه العقار بدو العقار ما بقاش هذيك كلمه صالحه.
هذاك العقار صالح، لانه كان الاشكاليه ديال الولوج لهذاك المستشفى خصك تخترق المدينه. دابا الان كاينه الطرق المداريه عن طريق طنطا الوطنيه رقم 1، وكذلك عن طريق اسا، وكذلك عن طريق يعني المدخل الشمالي للمدينه. كاين المركب ديال الواحه الرياضيه كله امامه، يعني جميع الشروط متوفره، والعقار يعني ما غاديش نلقاو عقار بحال هذاك. فبالتالي خص قرار ديال القطاع السيد الولي. هناك، واقولها بكل مسؤوليه وليس من عادتي، ان هنا حيف من هذا القطاع لهذه المدينه هذه. يعني ما يمكنش ملي كتقول الانسان اعطيني انا غنبنيو، حنا المجالس المنتخبه، لا الجهه لا المجلس الاقليمي لا البلديه، ولا نقدروا نجيبوا شركاء اخرين. اليوم لو ان كون ماشي المصالح العسكريه الله يجازيهم بخير هذاك المستشفى اللي باش نقدوا لنا هذه المنطقه، يعلم الله كيفاش ستكون الحاله هذا القطاع داخل فالقطاع ديال المصالح ديال المصالح العسكريه هي يعني اللي تستحق التتويج في هذا المجال. هناك فاعل سياسي اقولها وقلتها في القبه البرلمانيه، قطاع الصحه كله خصنا نسلموه للمؤسسات العسكريه، لانه ولات عندنا اشكاليه خطيره في هذا الشيء. ما يمكنش، لان مشكل القرار السيد الولي، قرار ما قدروش هاد الناس ياخذوه. السيد المندوب ها هو قلنا له سيدي حنا نعطيو الفلوس نبنيو، طلقونا ارشيتكت لي بلون ديكزيكسيون موجود، لي سي بي اس خصهم غير يديروهم في الاعلام في الجورنال. كيفاش؟ هذه حاله ما نفهمهاش ونتمنى اننا نفهموها. ميرسي سيد الرئيس. الوغ لا داعي للذكر ايضا امكانيه كلينيك بريفي. ربما المستثمرين كاينين يبغوا يديروا فلوسهم في دي كلينيك والاساتذه عرضوه ما بغاوش يخليو لي كلينيك يداروا على سانسور محتاج به. اعتقد هذا القرار ديال الاستثمار في الصحه التي اكوردي البرلمان دونك راه تجاوزوا ذاك المقاومه ديال دونك سي بوسيبل، لانه حنا ما يمكنش نديروا الاستثمار، ما يمكنش يجوز واحد البلاد ما فيهاش ان اوبيتال سيريو ولا كلينيك بريفي سيريو. واحده من الشروط ديال السياحه ولا سونتر او دي مويان ديفاكواسيون اديكوات. حنا مقبلين على نكونوا منطقه سياحيه، دونك اوني اوبليجي. علاش هما اختاروا بقات ليزيتاسيون؟ شبيكه باسكو شبيكه كانوا يشوفوها ايميديات غتكون ان كرون توريزم يفو لوبيتال. كبرني ils ont oublié que peut-être le tourisme هنا إذا ما جا مع شركة il peut même la dépenser. Il n'y a pas que le tourisme, il y a aussi la population. Donc واحدة من مؤهلات الاستثمار والتنافسية ديال المنطقة شي لا كاليتي دو لا سونتي فيه. ماشي نكونوا واضحين. مالوريزمون حتى هذه واحدة من لي بوان. حنا كنشوفوا صورتنا واقعية. هذه عندنا زينة وهذه صالحة وهذه صالحة وهذه صالحة. ولكن هذه عندنا فيبل. باش من هنا عام عامين غادي يقولوا في شحال قطعنا. تبع بيناتنا اش درنا فيه؟ واش صوبنا هذه؟ واش صوبنا هذه؟ واش حسنا هذه؟ دونك يفو تراسي ميتر لو بوان على لو بوان فيبل. الوغ من الماء السيد المكلف بالماء اذا سمحتوا لي تفضل سيد الولي. مول الماء كاين هناك شقين في الماء، كاين الماء يعني السيد الولي المكتب الوطني للماء الصالح للشرب وممثل ديال الوزاره. شكون اللي غادي يقدر يتكلم السيد الولي؟ لا الا كتب علينا غادي يدوخ. حنا جيب لنا غير هذا اللي يعطينا الماء في الروبينيه. كاين سي في الجمهور. الله يجازيكم بخير اكرم الله في الصمت. فيما يخص تزويد هذه المدينه فهي يعني بدايه اذاعه حدود 1992 كانت تزود ابتداء من حوض المرجان اللي كيتعرف واحد العذوبه اللي هي يعني جيده. ابتداء من 1992 دار مشروع على وصيات اللي من خلاله تم تزويد والميم بالاضافه الى مدينه طنطا ومدينه العوثير على واحد قناه الجر اللي كتناقص بمكان 150 كيلومتر. الملاحظ في السنوات الاخيره من 2003 الى حد الان واحد نقص في المياه الجوفيه. لاحظنا بانه الابار اللي كانت كتعطي 50 لتر في الثانيه كتهبط حتى 37 لتر في الثانيه. يعني المعدل اليومي مثلا غير بين 2011 و 2012 ينقص ب 1000 يعني 1000 متر مكعب
يوميا. مثلا في 2011 وصلنا عند 13000 متر مكعب. السنه المواليه هبط الانتاج ب 1000 متر مكعب في اليوم. يعني هنا كنلاحظوا يعني ان الفرشه المائيه ولات جد حساسه. يعني اذا ما كانت نيت يعني امطار غزيره وسيلان ما يمكنش ان المياه الجويه تسترجع القدره ديالها. مثلا نعطيكم مثال، من 2005 الى يومنا هذا، 2005 كان على 4 ابار فوتسيل، الان زادوا 7 ولكن فاش كنشوفوا الكميه اللي تزادت كنلقاوها ما وصلتش لدوك 4 اللي كانوا كيعطوا. يعني كيقول لنا كنجربوا مثلا فورماج يلقاو 6 صوم 4 صوم، يعني مابقاش ديك الوفره اللي كانت. الان كاين مشروع مهم اللي كيدار مدينه طنطا هو تحليل ديال المياه الثلج، المشروع 260 مليون درهم، والمشروع الان تاعها كاين الان في ليزيستري، يعني كيتسناو غير المختبر المركزي باش يعطي الموافقه ديالو باش يتم التوزيع. غادي يتمكن من استرجاع 41,000 ثانيه، ولكن مع العلم انه سنويا كنفقدوا يعني هذيك 40,000 ثانيه غترجعها اليوم، ولكن 4 سنوات راه مشات. بالاضافه الى الحاجيات اللي كتزاد، يعني اذا درنا غير 5 لتر صوبون كتزاد في السنه زائد 10 لتر اللي كتنقص راه 15 لتر، يعني عامين ونص حينا ما زدنا والو. اذا هنا إذا هنا يعني كنكون عامل خطر بأن الفرشة الآن مؤخرا مع التنسيق مع الناس ديال الحوض المائي مشينا خرجنا على التعالج ديال اليوم 30 كيلومتر، مشينا لواحد المنطقة توصل لصريبينة تقريبا على 30 كيلومتر تقريبا من مدينة الميم، حفرنا واحد الفرع ديال 400 لتر. لقينا واحد الماء يعني بحال الجودة ديال الماء ديال التصفية، يعني فيه الملح شويه ولكن ما كيتجاوزش المعايير. الان شفنا مع ديال المدير ديال الحوض المائي باش ينزلوا لنا واحد 6 اطراف جديده في هذيك المنطقه، باش الا قدرنا مثلا يعطيونا واحد 50 لتر في الثانيه، نديروا واحد الحقل ديال الالتقاط باش يكون مشروع اللي يجيب الماء لمدينه الميم. يعني هذا يعني في عام المتوسط. بالاضافه لذاك الشيء المصالح المركزيه الان بصدد يعني انجاز واحد التظلم العروض لانجاز دراسه ديال تحليه ماء البحر يتم الاشتغال ديالها عن طريق الطاقات المجدده، يعني تكون الديسالمون كومبلي سواء لينيرجي سولير ولا لينيرجي نيوكليير. كيف ديري؟ لا الدراسه غتستمر على الاقل سنتين، يعني المشروع هذا كنعاودوش عليه في المرحله 10 سنين جاي تقريبا. ولكن اذا كان يعني الدفع ممكن ان مثلا الماء 2020 ممكن انه المشروع يخرج هادشي اللي كاين. الو دابا معناها انه الطموح ديالنا الاستثماري خصنا ياك دابا كاين الماء، كيفاش غتجيب السواح والاوتيلات وانت ما عندكش الماء؟ سي تا بروبليم. خصك تحسبوا على غادي يولي الاستثمار لي زوطيل ولا الاصفار والبناء ولي زاكتيفيتي، وهذا الشيء اللي دار في المدينه غادي يحيي فيها تما. الوغ يفو كالكولي ça. الوغ دابا هذا الشيء اللي عندنا الان اللي كنشربوا منه، هذا الشيء اللي درنا ياك ما خاسرين هذوك القنوات وخصم الصيانه ولا شي. بالنسبه للانتاج يعني لا ديالو قنوات السيد، ولكن كنقصد القنوات ياك ما كاينش شي قنوات اللي كتسرب الماء بين. انا نعطيك مثلا الموضوع ديال الشبكه في التوازن التربية. اذا طاح الضوء طبعا بمعنى اذا كان الحال جاد الحاجيات مع الانتاج قلت اذا طاح الضوء كينقص الانتاج، وبالتالي كيكون عندك واحد العجز اللي يمكن تعوضوا على 3 ايام 4 ايام. علاش ما نديروش شي شاطئ نسوقوا؟ نعم ماشي درنا في 2012 زدنا شاري جديد 3000 متر مكعب وعوضوا هو اللي كيكون الحال بارد كنحاولوا نعمروه باش كنحاولوا نداركوا به هذا الخصوص اللي يخرج في الوقت ديالو، خصوصا ايام السبت والاحد. هادشي علاش كنرجع للاحصائيات، راه الاحصائيات اللي تبني عليها مشاريع الاستثمار.
الا ما كانش احصائيات وتوقعات عامين ثلاثه بشحال غادي يكون ديال الاستثمار وديال الناس راه يكون باسويفر. عندهم السيتوي عندهم الاحصائيات الضبط. الأوامر الأخرى دابا ثلاث أفراد مجتهدين استكشافية مع الحوض المائي، واحد كيعطي 4 لتر في الثانية، وواحد كيعطي 9 لتر في الثانية. شحال؟ 4 لتر في الثانية. 4 هذا ما كاينش. لا لا هادشي اللي كيدير السيد الولي، كاين ديال 12 يترو، كاين ديال 16 يترو، كاين ديال 9. لا هادشي اللي كاين ديال 4 يترو 3 يترو هادشي اللي كاين. 4 غير 4000 الناس ياك. لا لا الزوار ديال الواحات هادشي ديال الماء يمكن يكمل السي بالجموع. راه السيد والي واقيلا غادي يعطي الكلمه للسيد المدير ديال وكاله الحوض المائي، هو اللي غادي، لانه هو لونيب راه عنده اختصاص، ووكاله الحوض المائي والوزاره عندها اختصاص. مي لونتروتيان جو كوا لونتروتيان ديما هاد الاحواض ديالكم والقنوات نون با بيزوان عندكم بروغرام دونتروتيان. عندنا شحال؟ عندنا بروغرام دو رونوفيلمون وعندنا بروغرام دو سوكور، يعني باش الاشخاص يكون عندهم السوكور ديالهم، ودي زونتربريز سبيسياليتي اللي كيديروا نوتروتيان لي بوست ترونسبور ولي بومب ودانترفيو اون كا دو كاس باش وهادشي كيديروا سيستيماتيك لانه داكشي الا مركع راه يطيح. اوني اوبليجي لان هذا هو دابا لو كومبو ديالنا معني هذاك الواد ديالنا الصيف كيدير الناموس لهاد الاخرين. شنو هو ذاك؟ شكرا. هذا الواد السيد الولي كان خلاف حاد بيننا وبين المكتب المصالح باش نفرقوا. خصنا كاين الاخوان اللي كيشتغلوا معنا ليل نهار وكيوقفوا معنا، خصوصا الساده المنادب واصحاب المصالح اللي وقفونا بجميع العمليات اللي قبل. كان خلاف كبير بيننا وبين المديرين المركزيين. اقول المديرين المركزيين ليس المدير العام. 4 سنين وحنا مدابزين في يعني في الكتب، كتب لي نكتب لك، ولكن الكتاب كيتوقع باسم المدير العام، بحيث انه احنا فوضنا قطاع ديال التطهير السائل، فوضناه لونيب مقابل اي تجهيز. كاين اتفاق، كاين يعني اتفاقات داخل هذه الاتفاقيه. الاتفاقيه راه وصلت عندي هذا الصباح، رجعناها من اجل نبارافيو لي باج ديال السيد الولي. لا هي كاينه، هي موجوده. السي داد كان عندك كوبي جيبها لي داخل الاتفاقيه، وصلت هذا الصباح. وقعها السيد المدير العام للمكتب الوطني لصالح الشرب، وقعتها وقع المكتب الوطني لصالح الشرب والسيد الوالي ورئيس المجلس. بغات توقع في الداخليه، لابد نوقعوا على لي باج كاين خلاف. النسخه باش مشات رجعت عاوتاني بطريقه اخرى. معني المكتب الوطني للماء الصالح للشرب كاين شي اخوان الله يهديهم نتمنوا لهم الهدايه من عند الله سبحانه وتعالى على المستوى المركزي، لانه السي فاسي الفهري عطى الموافقه ديالو. البرنامج فيه الاخير هذا الشطر فيه 110 مليون ديال الدرهم، فيها اعاده هيكله ديال واحد 65 ولا 70 كيلومتر ديال القنوات القديمه كلها غتعاود داخل المدينه. هذا هو التسجيل. وكاين الباقي غادي نديروا شبكه صرف مياه الامطار الصوره اللي بانت قبيله، فيها 50% من طرف البلديه ديال هاد 110 مليون درهم، وفيها هاد 50% غادي يتحملها البرنامج الوطني للتطهير السائل وزاره الداخليه، و50% عطى عليها السي علي الفاسي الفهري الموافقه. ولكن الناس الاخوان المديرين الاخرين اللي تحت منه كل مره كيفاش كيديروا، راه اتفقنا ولا خرجت مع السي الفاسي الفهري عيط السي من جموع قلت له اللي كاين المدير الاخر قدامي كاع كيتراجع وضر فيه المدير قال له انت ماشي شغلك. الان اتفاقيه صوبناها مشات رجعت لنا عاوتاني بواحد عدم تحديد المده الزمنيه، كيقول بانه حسب الامكانيات الماليه للمكتب. كاينه واحد الصفقه فيها 34 مليون درهم اللي غادي تحيد، اللي قال السي شنقاوي او اللي قالوا لك اخوان في القصابي السيد الولي، ديال هذا الماء اللي كيتقدر في واد صياد.
اللي هو تقريبا 50% على ما اظن. هذا كان عندنا خلاف مصالح التقنيه ديال البلد، كانت خلاف مع المصالح التقنيه ديال المكتب الوطني على المستوى المحلي. المصالح التقنيه ديال البلد اللي كتقولوا دي البلاصه اللي غادي فيها راه معرضه للفيضانات، اللي باش غيمشي من المدينه باش يمشي للاسطيب. المصالح ديال لونيب كتقول لا ما كاينش مشكل. احسن السيد والي السي حمدي كان هذاك هذه واحد 4 سنين تقريبا قال خليو لونيب يتحملوا مسؤوليتهم، يسنيو لكم محضر بانه الا وقع شي مشكل كيتحملوها هما. اذا توقيع السيد الولي ها هي الواد كيطيح داك الواد. دونك هما تحملوا المسؤوليه، داروا المحضر وكيتحملوا المسؤوليه على انهم الا وقعت شي حاجه، الا جاب الله جات الفيضانات وتهزت ديك القناه، لانه وقعت اللي كانت كتصاوب القناه الحاليه، بانهم هما كيتحملوا المسؤوليه. السي ضمير المهندس المكلف في البلديه هو ممكن، ولكن باش نربحوا الوقت راه هذو هما المعطيات اللي كاينين. هاد الصفقه معطيه للمقاول ابروفي لور سيرفيس كلشي، راهينه بهذه الاتفاقيه باش توقع باش تطلق عليها. المشكل ماشي قضيه انتربريز، لا ابدا، هي مشكلة هذه، لانه هي دابا تعاود فيها اتفاقيه، تعاود فيها كلشي من الاول، لانه كان التدبير غير تدبير مشترك في واحد الفتره. دابا الان تم تفويض القطاع كله اللونيب وتعاود فيه كل هذا الشيء اللي كنزز في المدينه. الان لتنفيذ هذا البرنامج ها هي الاستغلال الاستعجاليه. المهم راه كثير سميتو، غادي نعطيك دابا النقطه السيد ولي اللي ممكن نوقعوا فيها الاشكاليه. هاي الماده 9 لجزء المنشات، يتعهد المكتب الوطني لقطاع الماء في حدود الامكانيات المتوفره له. دونك بحال ارجع، رغم انه الان هي باقي ما تحطش طابع. سي الفاسي الفهري هو وقع باللغه العربيه وباللغه الفرنسيه. وزاره الداخليه يعني طلبات، ومن حسن حظنا لان احنا الاتفاقيه صيفطناها عدلناها وقديناها، ومن حسن حظنا ان وزاره الداخليه قالت لهم ما نوقعش حتى يكون الطرف ديال البلديه والكاشير البلديه والكاشير الولايه في لي باج كلشي. دونك دابا هذا نقاش لانه تفاهمنا عليها، والسي بالجمهور انت عارف هذا الشيء. مع كامل الاسف هذا الصباح صبحت عندي هذه الاتفاقيه بهذا الشكل هذا. دونك حنا غادي دونك خليتها هذا الصباح تنفوتوا هذه الجلسه هذه باش يكون في الحلقه وباش نحلوا المشكل. اذا الاتفاقيه هذيك القنوات راه راهينه بالتوقيع ديال الاتفاقيه المصادقه عليها وغتطلق العمل ديالها. الا ما وقعش ديجيستمون من عند المقاوله السي بالجمهور نبدلوها وغادي يفون رولونسي المارشي. المارشي الا لونسات المارشي حتى المارشي شحال فاش كتجوج عند 6 شهور طلع سي دي بورتوغي ومشاو كونفيرمي ياك سي ريزيليت مالوريزمون. دونك غادي يبقاو الناس ديالنا في الناموس ونبقاو في نفس السنس. دونك هذه هي ديال السيد. الور مول الماء كيسكي بو نوز ابورتي؟ ماشي قرار ديالو، ماشي قرار ديالو. لا الا كان الماء على صالح الشرب ولا كتلاحظ ان هذا القرار ما يقدرش السيد الجمهوري يتخذ السيد الولي ولا المدير ديالها كاع. هو ديالو هذا السي لوريب المدير الاقليمي ديالنا ديال قلمي، وكاين المدير الجهه. حنا تابعين لان حنا دابا هذه الجهه باقي ما اعتبروهاش جهه. الضوء حنا تابعين للعيون، الجهوي للعيون. الماء تابعين للجهوي ديالها كذلك. ميرسي. الصلاه تابعين للولد. ميرسي. جو بو دوموندي كيلكو سي زوليك بيان أيها الموضوع الكرام، هذه القنوات هي تقريبا ذاك التوسيع ديال الطريق الرئيسيه اللي كان التنقيط ديالها 41 تقريبا تنجزات عام 1974 وتقريبا كان العرض ديال